بسم الله. السلام عليكم. اليوم معكم وصفة برقوق الغرب الجزائري. هنايا نديرو في الفواكه المجففة، نديرو الاناناس، حبة اناناس ماشي بزاف، نديرو برقوق ونديرو زبيب، نفوروهم. البنات هنا في كوكوطه نديرو اللحم بقري ولا خروف، ديروا نص حبه بصله، نص حبه طوماطيش، وواحد قرفه، عود تاع قرفه، لازم القرفه في اللحم في البرقوق. كاين اللي يقولوا اللحم حلو. ديروا نص مغرف تاع الملح لازم. هنايا نديرو بمغرف كبيرة 4 تاع المغارف تاع الزيت باش نقلو اللحم. نديرو تقريبا مغرف، حوالي مغرف تاع طوماطيش مصبره. هنا رانا نقلو في اللحم هو وهذيك الطوماطيش والبصله. وفي نفس الوقت رانا نفورو هذيك الفواكه المجففه، برقوق واناناس وزبيب. البنات اللحم كي يكونوا نقلو فيه ونديرو معاه طوماطيش، هذه ثاني ملاحظة، كي نكونوا نقلو نديرو طوماطيش نقلو معاها طوماطيش مصبره، تجي تطلق واحد العسل في اللحم ويجي بنين. هنا نديرو اللحم، نزيدو المحامي. البنات اليوم الصوت نتاعي راني شوية على قريب مع ارتباك، راني عاد ما والفتش القناة والتصوير، ما تدوش عليا. هنا قلعناهم فوق الغاز، نديرو الخدمة باش نشوفوا اللحم اللي طاب. الا طاب نقلعوه، ما طابش نعاودو له الطياب، نصفو هذاك اللحم من المرقه، نعاودو نصفو هذيك الخضرة كاع. البصله البنات كي نطيبوها شوية تفتت، شفتوا البصله كي دير تولي رطبه تقعد في المرقه، لازم نصفوها مليح. نعاودو نردو هذاك اللحم في المرميطه ولا كوكوطه ولا المهم. هنا نديرو حوالي مغرف كبيرة ولا مغرف شوية تاع دهان، لازم الدهان لازم في الفواكه المجففه، زبيب ولا برقوق ولا. حنا هذه الطريقة تاعنا، مش طريقه واحدة اخرى، ماذا بينا تزيدوا تقولوها لنا نعرفوها. هنا نحطوها فوق، حنا نزيدو. نسيت نزيدو، الحمد لله، نزيدو نردو البرقوق اللي كنا دايرينه يفور، برقوق والزبيب. كنت زدت معاها حبه تاع اناناس. وهنا نقول لكم شهية طيبة البنات. هنايا زدنا القاوقاو، كنت حمصته في الدهان.